مغامرة جديدة مع سيسي وبيانكا وميرو. أنا لقيتها. وأنا لقيتها. لا أنا. أقولكن شو رح بيصير؟ جاسنتو وروميرو رح يخلوا العيد بلا هدية؟ Yes! العيد بلا هدية، مسرحية ميلادية للأب فادي تابت، تعرض كل سبت وأحد على مسرح جورج الخامس زوق مصبح أدونيس الساعة 4 بعد الظهر. للحجز الاتصال على 03 502 606 أو 09 220 526. هلا بابا نويل فقد ذاكرته، ما حدا قال لي مش هين.